السلام واهلا بكم في فيديو جديدة. الفيديو هذا سيتان فيديو اكسكلوزيف، ونأكد لكم ما تلقاوش حتى فيديو بالعربي توريكم الحاجة اللي باش نوريها لكم انا تويكا. باش نوريكم تو سامبلومون كيفاش تغشوا لي سيت دو باري سبورتيف، وكيفاش تبروفيتيو من لي بونوس دو بيانفوني باش تخرجوا بارجون كاش سون اوكان ريسك. الفيديو هذه تنجم تخرج مينيموم 20-30 اورو كاش سون اوكين ريسك 100% معناها كاش، مش بونوس مش كلام فارغ. C'est un 100% cash sans aucun risque وتنجم تجبدو زادا، فهمتني؟ إذا كانك انتريسي تبعني درج من زمان وخدم مخك معايا، خاطر سي ان بو كومبليكي بالنسبة للإنسان ما يفهمش في الدومين ما عندوش اكسبيريونس. بون تو سامبلومون باش تسحقوا دو بونوس دو سيت، ديجا انا حاطط لكم اكسبليكاسيون على لي دو سيت سيباري، فهمتني؟ مش باش نعاود نحكي الكلام هذاك. تو سامبلومون لي دو سيت هذوما يعطيوك بالكود برومو يعطيوك 100% بونوس، واحد حطيك شي 30 واحد حطيك شي 50. دونك انت مثلا تلعب ب20 هنا و20 فم، والا 30 هنا و30 فم، ما تصبش اكثر من 30، فهمتني؟ 20 في سيت الاول و20 في سيت الثاني، والا العكس، ولا 30 اون توكا انت باش تمشي باش كي تقايد بك الكود بونوس باش يعطيك انت 100% لا ميز نتاعك باهي. دونك انت معايا باش تبدا بكابيتال باش تقسموا على 2 وتصب، فهمتني؟ في السيت الاول والسيت الثاني، هذه نقطه واضحه. السيت الاول اللي هو بار اكزومبل هذا سبيد بيت، تتحل الكل، ما تنجم تجبد الا ما تلعب 6 فوا المونطون تاعك اون كود سوبيريور، فهمتني؟ ا 2 والاخر نت بيت يعطيك اون كود سوبيريور ا 1.6 باهي. دونك احنا اون فا ريسبكتي البونوس، مي او ميم طون ماناش باش نخسروا فلوس، باش نلعبوا حاجه ونلعبوا الانفيرس نتاعها في سيت اخر، فهمتني؟ والون تيرم في ظرف مانيش عارف البيريود الشهر هذيك كونوا كملنا حلينا البونوس من دون ما نخسروا برشا فلوس، وتولي عندك الحق انك تجبدوا البونوس نتاعك كاش باهي. هذا داتشين كالكوليتر يعطيك انت كيفاش تقسم اللاميز نتاعك، بار اكزومبل هكا 5-10، اللي هو انت ما نميزيش برشا على ماتش واحد، ميزي مثلا 5 ولا 10، كانك مثلا 10 فصافا، فهمتني؟ 10 تقسمها على لي دو زيفينمون. به شنو بار اكزومبل لي زيفينمون اللي تلوج عليهم، فهمتني؟ تلوج على ان ايفينمون بار اكزومبل بريمير ليغ، ماتشوات اوروبا، فهمتني؟ اللي تحب، فهمتني؟ اون كود سوبيريور 1.6 بالنسبه للنت بيت، و كود سوبيريور 2 بالنسبه للسبيد بيت، فهمتني؟ وتحط الكود نتاعك، تحط يعطيك هو قداش لازمك تميزي على 2، ويعطيك قداش لازم تميزي على هذيك 1.7 ولا هي، فهمتني؟ انت بطبيعك انت نجمو تشوفوا لي مونطون لي مونطون كلهم متقاربه. دونك اون فان كونت كيما لي كالكولاتور اش قالك هو ديجا قالك انت باش تخسر 0.7 على كل 10 اوروات لعبتها في الميز بارتاجيتها، فهمتني؟ دونك انت باش تخسر 0.7 والقدمت مانيش عارف 5 اورو بريسك في البونوس في كل سيت، ولا 10 اون في لي دو. دونك انت اوبليجي مثلا باش تلعب 6 فوا لا ميز نتاعك، تمشي تلعب 6 فوا مي تقسمها بشوي على ما دي ماتش كل نهار. بار اكزومبل الجمعة سبت حد اثنين، لي ماتشات نتاع اوروبا الكل تختار بالماتش من ماضي ساعة، الماتش العشية، ماتشات الليل، تختار دي ماتش تلعب اوفر اندر 2.5، تلوج على كوت كي ريسبكت لي كونديسيون، وتحاول تلقى ديما ديكالاج مينيموم. بار اكزومبل مثلا لو فيت انك تحسن الكوتا شويه صافي موان بيرت، بار اكزومبل هذيك 0.7 تولي 0.6، فهمتني؟ دونك انت اون فان كونت على كل مثلا 100 اورو باش تلعبها باش تخسر 7 اوروات، انت اوبليجي تلعب مثلا نقولوا 400 اورو باش تخسر قداش 14، مي انت ربحت ديجا 40 كاش، فهمتني؟ ديجا ربحت 40، دونك ال 40 هذوكم باش ناقص منهم 17 يقعدوا لك فهمتني 23 اورو كاش نجم تجبدهم كوكو سوا في السيت هذا ولا في السيت هكا، فهمتني؟ انت اون فان كونت تيوريكمون هو انت تم حالك باش تصب تيوريكمون باش تخرج بقى في السيت هذا والسيت الاخر، خاطر انت الياتوار قاعد باش تلعب، فهمتني؟ هوكم كيما تنجموا تشوفوا لو فات تحسن لي كوت، والا مثلا تتذكى شويه تلقى دي كوت بلوز او قراب لبعضهم، فهمتني؟ مثلا هذيك 1.7 تولي 1.8 ولا 1.85 ساي، فهمتني؟ تولي البيرت نتاعك نيجليجابل، فهمتني؟ على لون تيرم. دونك انت تمشي ديما داتشين كالكوليتر
تعمل الميز نتاعك، تحاول تلقى دي كود كي ريسبكت لي كونديسيون دو بونus تاع نسبيت و سبيد بيت لي دو، فوالا لي دو مع بعضهم، فهمتني. تو سامبلومون تحاول انت تلعب لي دو لي زيفينمون، وتنجم ساعات كان تتذكى شويه وتخدم مخك، تتذكى تلوج على دي ماتش اقرب، والا تنجم تلعب مثلا اوفر، تستنى شويه دوبل يبدا اللايف وتلعب، تلعب اندر بلوتو وتستنى دوبل يبدا الماتش وتلعب الانفيرس. فوالا تنجم انت تلعب برشا حوايج، تنجم تلعب جولا جول يس وجولا جول نو. اون توكا ديما حكايه كوت دي زيفينمون مقلوبين، و تو سامبلومون انت عندك داتشين كالكوليتر تستعملو اللي تخدم البونيس اللي توفى البونيس نتاعك. ديجا هو يوريك فهمتني انت قداش مازالك وكذا. تو سامبلومون على كل 200 اورو باش تلعبها باش تخسر 7 ماكسيموم 7 اورو، هذا اذا كانك بخلي ما ماكش باش تلوج على الماتش، تنجم تخسر 5 هاو كانك انت تزيد تلوج على دي بون ماتش وكذا، فهمتني. دونك كالعاده كيما قلت لكم تو سكي اكسبليكاسيون تاع نتلر وسبيد بيت عملها فيديو وحدها وموجودة في الباج، فهمتني. تلقى الكود بونيوس، تلقى كيفاش الانسكريبسيون، كيفاش تفيريفي وكذا وتجبد، فهمتني. هذه فاست فيريفيكاسيون ماشي مشكلة، فهمت. دونك جيسبر الفيديو عجبتكم برشا، وخاطر فريمون سيت اكسبسيونيل ما تلقاوهاش في الفيديو. جامي انا لقيت حاجة هكا مفيدة بالعربي، بالكونتر موجودة هي معروفة ياسر، فهمتني برا. ان توكا جيسبر الفيديو عجبتكم، ميرسي لاتونسيون تاعكم، ولا بروشين.